هاي لي زامي، لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا كاملين بخير وانتم تشوفوا هاد لا فيديو. اذا كما تشوف العنوان هاد الفيديو هذا غادي يكون على كيفاش نقرا في رمضان ولا على كيفاش نبريباري الجهوي في رمضان. دونك انايا غادي نبارطاجي معكم دو بروغرام اللي خدمت بهم انا في الريجيونال. يعني انا فاش كان عندي الجهوي في 2021 شي 3 سنين دابا ولا 4 سنين واقيلا. والحمد لله خدمت به وجبت دي بون نوت، وتا نتوما غادي تجيبوا نقط مزيانين ان شاء الله وتفرحوا والديكم، هذا هو الاهم. دونك قبل ما نبدا، لاول مره كيشوف ماشين يوتيوب ما ينساش يتابونا، ديروا اشتراك وفعلوا داك الجرس باش اي فيديو حطيتو يوصلكم الميساج، يعني النوتيفيكاسيون ديالو. وما تنساوش لايك الفيديو، ولا ما فهمتوش شي حاجه ولا عندكم شي تساؤل خليوه لي في لي كومونتير، ولا نخلي لكم انستغرام ديالي هنا. وعلاش قررت صراحه ندير هاد لا فيديو؟ حيت بزاف ديال الناس كيقول لك فهمتي كيجيهم رمضان ماشي ديال القرايه، كيقول لك القرايه في رمضان مشروع فاشل وداكشي كامل، وانا انا صراحه كنت كنقولها. ولكن احنا ما نشوفوش رمضان من ديك الناحيه ديال اننا تنكونوا صايمين عيانين سخفانين فينا غير الناس وكذا. لا، نشوفو من واحد الناحيه اخرى انه كيكون عندنا بزاف ديال الوقت خاوي. يعني حتى في المدرسه كيكونوا عندنا الحصص كيتنقصوا منهم سوايع، يعني كيبقى عندكم بزاف الوقت. زيدوا عليها في الليل كنسهروا بزاف. يعني نتوما شوفوها من هذه الناحيه الايجابيه، من هذه الناحيه ديال انه واحد الشهر اللي كيكون عندنا فيه بزاف ديال الوقت خاوي بزاف الصراحه. زعما اللي نقدروا نحفظوا فيه بزاف ديال الحوايج راه نحفظوا فيه العجب. دونك نتوما الناس ديال اولى باك، سواء كنتو علوم ولا اداب، هذا الفيديو هذا موجه لكم. الناس اللي علميين عندكم 4 المواد، والادب صراحه ما عرفتش بالضبط، وقيله 3. المهم العلمي اللي عرفت انا كنت سيونس اكس اكسبيرمونطال زعما. كان عندنا الفرنسي والعربيه والتربيه الاسلاميه والاجتماعيات، 4 المواد. الادب جو بونس بلي عندهم الماط والتربيه الاسلاميه والفرنسي واقيلا. المهم الا كان شي واحد داير ادب تخصص ادب يقولها لي في كومونتير، يقول لي زعما المواد اللي كيدوز فيهم، زعما اللي غيدوز فيهم ان شاء الله. المهم حنايا غادي نهضروا بصفه عامه، بحال الادب بحال العلوم ما كاينش فرق. داكشي اللي غيديروه الناس الادب غيديروه الناس العلوم، ولا اللي غيديروه الناس العلوم غيديروه الناس الادب، يعني نفس البريباراسيون ونفس الحاجه. المهم لي زامي دابا غادي نبداو باول بروغرام وابخي ندوزو للبروغرام الثاني صافي. المهم كنعرفوا في رمضان فيه 30 يوم، يعني غادي تقسموه على جوج. 15 اليوم لجوج مواد و15 يوم لجوج مواد، يعني 4 المواد كل جوج مواد تخدموهم في 15 يوم، يعني شهر غادي تكونوا ساليتوهم. انا نقول لكم دابا مثلا، ودائما حاولوا نقول لكم هاد الحاجه، دائما حاولوا ديروا ماده الحفاظه مع ماده الفهامه، ما ديروش جوج مواد ديال الفهامه مع بعضياتهم ولا جوج مواد الحفاظه مع بعضياتهم باش ما يجيكمش الملل. دائما ديروا حاجه الحفاظه مع حاجه الفهامه. شنو المواد اللي كيحتاجوا للحفاظه؟ الاجتماعيات والتربيه الاسلاميه. والمواد اللي غير فهامه هي الفرنسي والعربيه. واللي بغى يعرف زعما كيفاش يبريباري كل ماده بوحديتها يرجع لي فيديو القدام ديالي، راني ديجا هضره على كل ماده بوحدها وداكشي كامل. وداكشي علاش قلت لكم ديروا ابوني، حيت مازال غادي نحط بزاف ديال لي فيديو في رمضان ان شاء الله على الجهوي وداكشي كامل. المهم نرجعوا لموضوعنا. مثلا 15 اليوم الاولى تبداو تخدموا فيها الاجتماعيات يد الحفاظه، ونديروا معاها مثلا العربيه. دابا انا تنقول لكم مثلا نتوما تقدروا تبدلوا التربيه الاسلاميه والفرنسي ولا على حسب نتوما داكشي اللي كتبغيو، ولكن واحد النصيحه اللي نعطيها لكم، دائما بداو بداكشي اللي طويل. مثلا الماده اللي طويله ولا اللي تجيكم صعيبه ومعقده، فهمتوا؟ حيت غادي تاخذ لكم بزاف د الوقت. دونك بداو بها هي الاولى، عاد تجوا لداكشي السهل. مثلا نبداو حنايا مثلا 15 يوم الاولى كل نهار. انا ما غاديش نقول لكم نوضوا بكري مع الفجر مع داكشي كامل، حيت انا براسي ما انا من الناس اللي ما تيقدروش ينوضوا بكري ويحفظوا. صراحه ما نقدرش نوض هكا مع 6 الصباح ونشد الكتب ونبدا نقرا، والله حتى غنحماق، ما يمكنش. ما عرفتش كاين بحالي الناس اللي ما تيقدروش يحفظوا الصباح، راه كاين تبارك الله اللي تينوضوا مع الصباح وتيقدروا يحفظوا. انا الا نوضت الصباح غنبقى هي تنخربق وغيبقى عقلي غير مع الناموسيه نرجع للناس فيها. والصراحه الله يرتقال، انا من الناس اللي تيفضلوا انني نقرا بالليل اكثريه. يعجبني نقرا بالليل حيت تنشوف راسي فاش تنقرا بالليل داكشي فاش تنقراه صافي دغيا عقلي تيشد. اما فاش تنقرا شي حاجه بالنهار تنبقاي تنخربق. المهم ما علينا، قلنا في 15 يوم الاولى غادي نديرو جوج المواد. مثلا انايا نحط راسي انا في بلاصتكم ونقول لكم، وانتم غتبدلوا داكشي على حساب نتوما التفضيل ديالكم شنو. بحال السرجم داكشي علاش تسمعوا صداع راسكم ما سمعتوا والو. المهم نبداو مثلا النهار الاول تفيقوا
تصفيقوا على خاطركم كنتو قاريين سيروا قراو وكان عندكم نهار الصباح خاوي مثلا. فاش تجيو حاولوا ديروا في الفتره الصباحيه. الفتره الصباحيه ما تنقصش بها 6 الصباح ولا شي حاجه، ماشي مشكل 9 الصباح ل 10 الصباح، فهمتوني. حفظوا مثلا درس الاجتماعيات ولا درس في التربيه الاسلاميه، وفي العشيه غادي ديروا ماده الفهامه، اما عربيه اما فرنسي، غادي تفهموا شي درس ولا غتفهموا شي بارتي من شي غومون، فهمتوني. غتبقاو بحال هكا تجيبوا ديك 15 اليوم تساليو فيها دوك جوج مواد، يعني ديروا الصباح ماده وفي العشيه ماده، عشان 15 يوم الثانيه بحال هكاك، فهمتوني. المهم هذا هو البروغرام الاول كيف قلت لكم، ديروا كل جوج مواد في 15 يوم، فهمتوني. يعني شهر تساليو دوك 4 المواد، ولا كنتو ادبيين عندكم 3 المواد راه غادي تساليو قبل نتوما، قبل الناس اللي دايرين علوم، يعني حيت عندكم 3 المواد ماشي 4، وغيبقى لكم الوقت تراجعوا وتخدموا امتحانات وداكشي كامل. المهم صراحه انا نقول لكم هذا البروغرام هذا ما بقيت خدامه عليه حتى النهار الجهوي، حيت ما سلكني صراحه. دابا انا عيطت لكم بارطاجيته معاكم باش تكونوا عارفين. البروغرام اللي خدمت به انا وكملت به الشهر كامل، يعني حتى الشهاده اللي قلت لكم دابا بديت به، ولكن شفتو ما مسلكنيش، شفت راسي ما غنساليش مع الوقت، فهمتوا. حيت بعد المره تنعيا ما تنقدرش نحفظ ديك الماده وفي اشياء ماده، فهمتوا. بعد المره شي نهارات الصراحه راه ما تنحفظ حتى شي حاجه، حيت كنكون عيانه. راه كيجيكم بعض الاوقات كتمرضوا ما كتكونش عندكم كاع القرايه وداكشي كامل، هادشي راه كامل عارفاه. المهم قلت لكم انا هذا البروغرام ما كملتش به كامل هذه زعما باش نقول عليكم. البروغرام الثاني اللي غنقول لكم دابا هو احسن بروغرام تقدروا تخدموا به، وغتجيبوها مع 30 يوم لاصقه. انا نقول لكم شنو كنت كندير. مثلا شهر رمضان فاش بدا انا كانوا ديجا عندي الدروس كاتباهم، كانوا عندي ديجا التلاخيص، يعني ماشي يلا بديت كنلخص يلا كنقلب على الدروس مع صحاباتي، يعطيني دفتر كنكتب، عطيني هذه عطيني هذه. كانوا ديجا عندي دروسي كلشي كان عندي مقاد، فهمتوني. دونك شنو كنت كندير. مثلا تنفيق الصباح، ماشي مع 6 الصباح، ماشي ملي نقول لكم الصباح بلا ما نمشي عقل لكم 6 الصباح، حيت انا ما تنوضش بكري. ملي نقول لكم الصباح عندي الصباح انا هو 9 ل 10 بالمره ل 11 12 صراحه. المهم الصباح مثلا تنوض تنحفظ درس في الاجتماعيات. انا دائما كنت في الصباح تنحفظ الاجتماعيات. الجمعيات كنت كنحفظهم كرونو باك. هو واحد الكتاب تيكون صغيور فيه الدروس ملخصين. صراحه ما كنتش كنعتمد على الدروس ديال القسم ديال الاستاذ، حيت كانوا طوال بزاف وما كنلخصهمش ما في ما يلخصهم. دونك كورونا باك فيه داكشي ملخص، وداكشي اللي عطينا الاستاذ هو تقريبا اللي سميتو واللي في كورونا باك، يعني ما كاينش شي فرق. كنت كنحفظ الدرس كيما هو في داك كورونا باك مختصر ملخص، تنحاول نفهمو تنحفظو دغيا تنحفظو، يعني تحفظ ليا ما تياخذش ليا بزاف ديال الوقت. من وراها كنرتاح شويه. الا كنت قاريه راه كنمشي نقرا، كنت زعما عندي خاوي راني كنجلس في الدار. كورونا باك واحد الكتيبه صغيوره تكونوا كتعرفوا تيدير 30 درهم، راه كاين ديال المواد كاملين ديال الجهوي. الا سمعتوا صداع راه قلت لكم السرج محلول، ما ديروا راسكم ما تسمعوا صداع، سمعوني انا. المهم قلت لكم زعما انا اجتماعيات ما كنتش كنحفظ الدروس اللي كيعطينا الاستاذ في القسم، حيت صراحه داكشي طويل، وبعد المره حيت هي كتفتي علينا الدرس، فهمتوا. ما كتكتبش لنا في السبوره حيت نقلو. دونك بعد المره تنكتب كلمه وتتفوتني كلمه ما تنسمعهاش، بعد المره كنكتب جمله تنقل جمله، يعني داكشي مخربق. واخا نلخصو غادي نلخص داكشي مخربق. دونك شنو كنت كندير تنحفظ من كورونا باك، وداكشي اللي في كورونا باك هو اللي عاطينا الاستاذ، راه نفس المضمون، فهمتوا، غير الطريقه كتختلف. وكورونا باك كان كيحل لي الشهيه باش انني نحفظ، حيت داكشي غير صغيور وزويون. دونك انصحكم به زعما الا بغيتو تحفظوا الجمعيات سيروا لداك الكتاب شريوه، راه زعما قديم ما يكون كيدير اقل من 30 درهم، فهمتوا. ولا كاع دخلوا غير جوجل تيليشارجيوه في PDF غادي ينفعكم بزاف. المهم انايا الفتره الصباحيه ديما كنت مخصصه للجمعيات، داك الشهر رمضان كامل كنت كنحفظ غير الجمعيات كل صباح. فاش كنكون قاريه كنمشي كنقرا مثلا داخله مع 9 ولا مع 10 الحصص كانوا عندنا مخربقين، راكم عارفين توقيت رمضان. دونك فاش كنكون قاريه كنمشي كنقرا، فاش كنجي كنرتاح شويه تنشد درس الجمعيه تنحفظو تنساليه. كنت قاريه العشيه راه تنمشي نقرا، ما كنتش قاريه راه تنجلس. المهم انا زعما قلت لكم هادشي الجمعيات كنت كنحفظها كل صباح، يعني داك في الصباح فيما كيكون عندي شي وقيت خاوي تنحاول نحفظها. وحتى الا كنت قاريه زعما في المدرسه فاش كنخرجوا مثلا خارجين مع مثلا مع 12 داخله مع جوج ولا داخله مع وحده، يعني كنكون جالسه مع البنات هكا كنبقاو كنحفظوا شي درس ولا شي حاجه. المهم ابخي قلت لكم كنبقى ندير من موراها التربيه الاسلاميه. مثلا فاش كنسالي درس في الاجتماعيات كندوز من موراها لدرس في التربيه الاسلاميه. التربيه الاسلاميه كان عندنا واحد الاستاذ زوين صراحه، كان كيشرح لنا مزيان الدرس في القسم، يعني تتخرجي فاهمه الدرس ماشي حافظه، كتخرجي فاهمه. يعني فاش كتجي تحفظيه
كتلقاي داكشي اللي كان كيقول لك باقا عاقله عليه وفاهماه، دغيا تتحفظي الدرس في ساعه ما كاملاش كتسالي الدرس. اصلا التربيه الاسلاميه شي حاجه اللي ساهله الصراحه، ماشي مكتحتاجش الحفاظه بزاف، تقدروا غير الا فهمتوها صافي راه غادي ديبانيو راسكم فيها. المهم كنت كندير درس في الاجتماعيات، من موراه درس في التربيه الاسلاميه، وفي الليل تنخليه الفرنسي، من مور الفطور كنت كندير الفرنسي. اما كنت كنفهم شي درس في مثلا في لا لونغ، اما كنت مثلا بحال هادوك لي ديسكور ديريكت انديريكت كنت تخربق كامل، ولا لي غومون مثلا كنت تنبقى نفهم لي غومون. ما كنتش نشد انا الصراحه الغومون هكا ونبدا نقرا فيهم نشرحو بوحدي وداكشي ونلخصو، لا كنت كنقلب في يوتيوب، كاينين راه حاطه لكم واحد الفيديو ديال الفرنسي في الجهوي، غتلقاو لي شي اللي انا كنت نتبع معاهم. المهم ندخلوا داك الفيديو غادي تلقاو الطريقه كيفاش تخدموا الفرنسي، حتى العربيه راني حاطاها. يعني كنت كندخل غير لي فيديو في يوتيوب، كنقول مثلا الغومون كدا الباج كدا وكتلقايها شارحه لكم، كتفرجي كتفهمي. صافي هكا كنت دايره داك الشهر كامل تقريبا، بقيت كندير بحال هكا وساليت مع الوقت نيشان. اما بالنسبه للعربيه لي زامي تقولوا لي شنك ما ذكرتيش العربيه مسكينه نفيتيها. انا العربيه دي نقول لكم، راه كيما داير سبق ليا وقلت لكم في واحد الفيديو ديال العربيه، انا العربيه راه ما وقيلا رجعتها في شي يومين ولا 3 ايام، والله الا قيلا يومين ولا 3 ايام، وماشي ما فيها ما يتحفظ فهمه. كتشدي درس التمييز كتفهميه كتخدمي فيه تطبيقات، كتشدي درس مثلا العدد كتفهميه كتخدمي فيه تطبيقات، التعبير والانشاء كتفهمي داكشي. صافي العربيه راه دوزت بثقافه عامه وشويه ديال الدروس اللي كنت فهمتهم. العربيه راه من اسهل الحوايج، من اسهل الحوايج في داك الجهوي، يعني راه خليت لها شي يومين يعني تا قرب الجهوي، يعني ما درتهاش كاع في داك البروغرام ديال البريباراسيون، ما درتهاش حيت ساهله. المهم زعما دابا باش نقولكمش ما تبريباريوش ليها ولا شي حاجه، بغيتو تبريباريو ليها بريباريو ليها، كانت كتجيكم صعيبه خدموها مزيان، يعني ما تستهنوش بها كما درت ليها انا. بغيتو ما تخدموهاش تخليوها حتى بالدقيقه 90 كما درت ليها انا، خدموها حيت زعما ماشي شي حاجه اللي كتستاهل الوقت وكتستاهل الحفاظه. لما نقول لكم عطيو الوقت الاجتماعيات، حفظوا دروسكم مزيان وفهموهم حيت كيكونوا مترابطين مع بعضياتهم. التربيه الاسلاميه فهموا الدروس وتا هما تيكونوا مرتبطين مع بعضياتهم، فهمتي كاملين كيدوروا ومتعلقين بسوره يوسف، يعني حتى هما عطيوهم وقت. الفرنسي كذلك من بين المواد راه ليها وقيلا المعامل 4، اما الاخرين كلشي معامل 2. حتى الفرنسي راه هي اكثر حاجه خصكم تركزوا عليها في الجامعه، يعني الا شفتو فيها مزيان هي كتطلع لكم النقطه، والله يحفظ الا شفتو فيها خايب كتهبط نقطه. شحال من واحد كان خادم في كاع المواد كاملين جاي فيهم مزيان، الفرنسي ما عندوش معاها هبطات له ولا موين، فهمتوني؟ يعني حاولوا الفرنسي تعطيوها وقتكم كامل، ماشي كامل وتنساو المواد الاخرين، ولكن ركزوا عليها هي اكثر من المواد الاخرين. يعني ما كنقولكمش تهملوا هاد الماده وخدموا هاد الماده، فهمتوني؟ دابا انا تنقول لكم انا شنو كنت كندير، وعلى حسابها كاين اللي بحالي غتجي العربيه سهله، كاين اللي العكس عشان غتجي العربيه صعيبه وغتجي شي ماده اخرى سهله، فهمتوني؟ راه حنا راه ما عندناش نفس زعما نفس التفكير، راه كل واحد كيفاش المواد كيجيوه، دونك كل واحد يخدم داكشي على حسب هو واش كيجي ساهل واش كيجي صعيب. اللي كتجيك صعيب وديما خذوا هاد النصيحه مني، اي حاجه كتجيكم صعيبه ولا كتبان لكم فيها الدروس بزاف وطويله وغادي تشد لكم الوقت بزاف، خدموها هي الاولى، وداكشي اللي ساهل وما فيهش التماره بزاف خليه هو الاخر، فهمتوني؟ وانا ما تنظنش بلي عندكم الجهوي من مره رمضان، وقيلا ما عرفتش الا نشرتي كل جهوي شهر 6 ولا ما نعرف، حاول قولوا لي في لي كومونتير. المهم يعني واخا ما تساليوش مع الشهر د رمضان نيشان ماشي مشكل، راه غادي يبقى عندكم من مور رمضان وانتم اصلا مازال ما ساليتو الدروس، يعني راكم كتقراو، يعني ديجا درتو شي دروس ديال الدوره الاولى وراكم كتقراو ومازال عندكم، فهمتوا؟ مازال الدروس ديال الدوره الثانيه مازال طوالين، يعني مازال ما ساليتوش الدوره الثانيه، يعني غادي تبريباريو غير هادشي اللي قريتو في الدوره الاولى. ساليتوه بقى لكم الوقت في هاد الشهر هذا مازال خاوي، يعني قلبوا على الدروس اللي مازال ما وصلتوا ليهم، واخا البروف مازال ما دارهم معاكم، قلبوا عليهم بوحدكم وبريباريو ليهم، يعني على اساس نتوما تتبريباريو الريجيونال، ماشي كتسناو البروف هو يخدم معاكم، فهمتوني؟ يعني بقاو تخدموا لراسكم على اساس باش دوزوا واحد الامتحان وتجيبوا فيه مزيان، ما تبقاوش تسناو ديما الاستاذ يعطيكم، ولا تقولوا هاد الدرس هذا ما داروش معايا الاستاذ دونك ما نديروهش حتى نوصلوا له. لا نتوما شي حاجه بقى عندكم الوقت وساليتوا داكشي اللي درتو، بقى عندكم الوقت قلبوا على حاجه اخرى مازال ما درتوها وقلبوا عليها بوحدكم وفهموها راه مزيان. دونك حتى الاستاذ فاش يديرها معاكم نتوما تكونوا ديجا فاهمينها، نتوما ما فهمتوش الشرح ديال الاستاذ في القسم ديجا نتوما تكونوا خدمتوه بوحديتكم، ما تحتاجوش عاد الاستاذ يشرح لكم. فهمتوا؟
حيت كاين بعض الأساتذة الصراحة اللي راه ما تتفهمش عندهم، واخا الأستاذ راه كيدير مجهود كيوصل لك المعلومة نتا ما كتفهمش من عندو، يعني إلا خدمتي بوحدك خدمتي بيوتيوب تقدر تفهم كتر راه تتوقع، راني عارفة هاد الشي فهمتو. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو هذا. شاركت معكم 2 بروغرام إلا نفعوكم خدموا بيهم إلا عجبوكم زعما. شنو كنت باغا نقول لكم؟ وحفظوا سورة يوسف، عندكم ما تحفظوهاش، راه سورة يوسف مهمة في التربية الإسلامية. أنا كنت حفظتها في سيمانة الصراحة، كنت حفظتها في سيمانة، راه ديجا بارطاجيت معكم واحد لا فيديو كيفاش تحفظوها في أسبوع، حتى هو إلا بغيتو رجعوا تفرجوا ليه راه غتلقاوه في لي فيديو القدام. فهمتوا حفظتها في سيمانة، هي راه مهمة. بعض المرات شي يقولوا لكم اكتب من قوله تعالى إلى قوله تعالى، يعني من الآية كذا للآية كذا. بعد المرة تيعطيوكم مثلا شي قيمة، مثلا قيمة الصبر مثلا ولا الأمانة، تيقول لك استدلي عليها من سورة يوسف بشي آية اللي كدلينا على الصبر ولا اللي كدلينا على الأمانة. فهمتوني كيفاش؟ دونك نتوما ما تحاولوش تقولوا ما تحاولوش تقولوا زعما صافي راه يعطوك غير شي سؤال عليها ولا جوج، ولا غير تكون لا غير نقطة ولا جوج صافي ماشي مشكل ما نحفظوهاش. ما تبقاوش تستهانوا بديك النقطة ولا جوج نقط، فهمتوا؟ راه غير نص نقطة خصكم تطمعوا فيه باش تجيبوه. وبالنسبة للاجتماعيات، عافاكم ما نبغيكمش داك التفكير ديال داك العام تحطات المقالة في التاريخ دونك هاد العام غتحط في الجغرافيا، يعني ما نحفظش دروس التاريخ نمشي نحفظ ديال الجغرافيا ولا العكس. فهمتوا؟ راه بعض المرات يحطوا مثلا هاد العام حطوا في التاريخ، حتى العام الجاي يقدروا يحطوا في التاريخ. انا عارفه راني بزاف اللي كيبقى يقول وصافي داك العام راه حطوا لينا في التاريخ دونك هاد العام راه الجغرافيا، وتيمشي تيهبط على دروس الجغرافيا في الاخر يحطوا لك التاريخ. شنو دير؟ تخيل انت حافظ الجغرافيا وتحطات لك المقاله في التاريخ، شنو غادي تكتب ليهم في داك الدرس؟ ودائما تكون في المقاله جوج مواضيع، تيعطيوك تختار اما الموضوع الاول اما الثاني. دونك حاول تحفظ الدروس كاملين، وفاش يحطولك المقالة عاطينك جوج مواضيع اختيارية اما الاول اما الثاني، شوف انت اللي حافظه مزيان وعارف راسك كتكتب فيه مزيان هو اللي تختار وديرو. فهمتوني؟ المهم لي زامي هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. نتمنى نكون فدتكم شويه ونتلاقاو في الفيديو الجاي.